الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 5 مارس. لدينا تطورات هامة. ليلة جهنمية في أوكرانيا، ضربات روسية عنيفة طالت العديد من المواقع الأوكرانية إضافة لهجمات أوكرانية وتقدم روسي في 5 مناطق. لذلك رجاء تابعوا الفيديو حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة، ولا تنسوا الانضمام إلى القناة ودعوة أصدقائكم. سنبدأ مباشرة من الضربات الروسية التي طالت أوديسا، حيث استهدفت في هذه المنطقة الموانئ هنا، إضافة إلى هذه المنطقة هنا في شبانكا، إضافة إلى هذا المطار في هذه المنطقة. أيضا كان هناك ضربة باتجاه مطار آخر في هذه النقطة تحديدا، وثلاث ضربات إضافية في هذه المناطق. طبعا أغلب الضربات طالت مواقع الدفاع الجوي الأوكرانية، مخازن، مستودعات، وتحديدا مراكز لانطلاق الطائرات بدون طيار التي يتم من خلالها استهداف شبه جزيرة القرم، وتمركز بعض الألوية الأوكرانية المنتشرة في هذه المنطقة. إذا كانت ضربات القوات الروسية دقيقة في هذا الاتجاه. طبعا مع ساعات المساء إن حصلت على أحداثيات هذه الأهداف التي تم استهدافها سأذكرها في الفيديو المسائي، لذلك رجاء تابعوا الفيديوهات دوما جميعها. أما فيما يتعلق بالضربات الأوكرانية باتجاه شبه جزيرة القرم، فقد طالت الضربات، طبعا تم استخدام الصواريخ، المسيرات، وطبعا القوارب الآلية. نتيجة هذه الضربات تم استهداف أحد سفن الدوريات الروسية. هناك حديث عن إصابتها وإصابة الطاقم عليها. ننتظر مزيدا من التفاصيل مع ساعات المساء حول هذا الموضوع. أما فيما يتعلق باتجاه زابوروجي، ولكن قبل أن نصل إلى زابوروجي هناك أمر غريب. كانت إحدى الطائرات الأوكرانية تحاول الإقلاع في اتجاه دانيبرو، ولكن فور إقلاعها هبطت وتحطمت هذه الطائرة في هذا المكان هنا كما تشاهدون. أما فيما يتعلق باتجاه زابوروجي، فمنذ يومين تشن القوات الروسية هجمات عنيفة في هذا الاتجاه باتجاه روبوتيني، تحاول التقدم. طبعا الأمر اللافت هو مشاركة الفوج 1430 إلى جانب اللواءين السبعين 71 تابعين للفرقة 42، تشن هجمات قوية بهذا الاتجاه. ولكن اللافت أن القوات الأوكرانية تستعيض عن استخدام المدفعية باستخدام الطائرات بدون طيار، تحاول السيطرة على هذه المنطقة الرمادية عبر استخدام المسيرات في محاولة لمنع أي تقدم للقوات الروسية في هذا الاتجاه. أحبائي، دعونا نبدأ بتقدم القوات الروسية في اتجاه محور دانياتس، تحديدا في المحور القطاع الجنوبي. طبعا طائرات السخوي 34 كانت طوال الليل تقوم بعمليات استهداف عنيفة لكامل هذه المنطقة باتجاه أوغلودار وكوراخوفي وبعض المناطق. أول تقدم للقوات الروسية كان توسيع سيطرتها في اتجاه نوفوميخايليفكا. سيطرت القوات الروسية على هذه المنطقة وتواصل عملياتها داخل وسط البلدة والأجزاء الشرقية الشمالية من كونكول باتجاه منطقة الكتيبة الثالثة من اللواء 79. ضغط متواصل من قبل القوات الروسية سيطرت خلاله على هذه المنطقة وتستمر العمليات العسكرية. التقدم الثاني للقوات الروسية كان في محيط بابيدا. وسعت القوات الروسية سيطرتها. طبعا كما تشاهدون هذه المنطقة باللون الزهري تمتد على عمق أقصاها 857 مترا وبعرض أقصاها 710 أمتار. تحاول القوات الروسية الاستفادة من السيطرة على بابيدا وتنشيط العمليات العسكرية، ربما بهذا الاتجاه ربما بهذا الاتجاه، في محاولة الضغط على المجموعة الأوكرانية الموجودة في نوفوميخايليفكا. إضافة إلى ذلك التقدم الثالث للقوات الروسية كان في اتجاه يوريفكا. بعد السيطرة على محيط مارينكا توسعت السيطرة الروسية بهذا الاتجاه. بدأت العمليات وبدأت القوات الروسية تسيطر. طبعا سيطرت على هذه المنطقة بعمق 445 مترا ونشأت منطقة رمادية حولها. القوات الروسية تحاول السيطرة على يوريفكا. طبعا هذه المنطقة هامة جدا، فهاتين البلدتين كما تشاهدون تحاول القوات الروسية السيطرة عليهما وقطع خطوط الإمداد عن المجموعات الأوكرانية في باقي المناطق. وطبعا هي عقدة هامة. تلاحظون حجم الدفاعات الأوكرانية التي رسمتها لكم بالأمس في هذا الاتجاه. لاحظوا هناك المزيد أيضا، لكن ننتظر ما الذي سيحصل، كيف ستتحرك القوات الروسية وتتفادى هذه التحصينات، أو هل ستقوم بتدميرها كما حصل في أفدييفكا وتقوم بالاختراق. أما التقدم الرابع للقوات الروسية في اتجاه كراسنوريفكا، فتقدمت القوات الروسية بالتوازي مع هذه المنطقة هنا، ضغطت بشكل كبير. طبعا تقدم بعمق 1.38 كيلومتر أقصاه
وبعرض أقصاه 670 مترا. ضغط متواصل من قبل القوات الروسية تحاول شن هجمات على اختلاف النطاق الجنوبي للبلدة، تحاول الضغط من كافة الاتجاهات، وكما ذكرت لكم تعمل لتوسيع سيطرتها هنا حتى تتمكن من زيادة اتجاهات تضغط على المدينة بشكل كامل، بالتزامن مع ضغط جوي عنيف تقوم به القوات الروسية. القوات الروسية تلعب دورا حاسما في هذا الاتجاه، تحاول استهداف التحصينات الأوكرانية ودفع القوات للانسحاب. في اتجاه بيرفويسكي حققت القوات الروسية التقدم الخامس، سيطرت على هذه المنطقة هنا، ضغطت بشكل كبير وسيطرت على هذه المنطقة باللون الزهري، منطقة تمتد يمكن القول على امتداد 835 مترا وبعمق 330 مترا. ولكن الأمر البارز أحبائي هو بناء الأوكران لتحصينات بسرعة خيالية، بسرعة قياسية، وبالتالي الروس أمام مرحلتين أو نقطتين: إما استنزاف القوات الأوكرانية في الخطوط الأمامية كما يجري بين أورليفكا وبيرديتشي واستنزاف كامل هذا العديد الأوكراني والتقدم لاحقا بشكل سهل، فلا معنى لدفاعات دون وجود جنود عليها. والأمر الآخر هو إما أن تتقدم القوات الروسية بقوة وتقوم باستهداف هذه التحصينات كما فعلت في معركة أفدييفكا. المعارك هنا طاحنة حرفيا، الاشتباكات يمكن لأحد أن يتخيلها، ولا أحد يتمنى أن يكون في هذه القرى والبلدات الأمامية. ضغط كبير متواصل من قبل القوات الأوكرانية وقصف عنيف من قبل القوات الروسية. حتى اللحظة لم تتغير خريطة السيطرة. كما أشرت في وقت سابق، ربما القوات الروسية تحاول الاستفادة من هذه الهجمات لاستنزاف الضغط أو القوات الأوكرانية وسحب عدد من القوات. الأمر الإضافي الآخر هو أن القوات الروسية تواصل عمليات عسكرية في هذا الاتجاه، ولكن كما قلت لكم سرعة الأوكران في بناء التحصينات كما تشاهدون. لاحظوا خريطة التحصينات كيف تزداد، كيف أنشرها لكم. طبعا العمل عليها يحتاج لكثير من الوقت، أقوم بشكل يمكن القول قدر الإمكان رسمها لكم. لذا ننتظر ما الذي سيحصل في جبهة أفدييفكا. هل برأيكم القوات الروسية تقوم عن قصد باستنزاف القوات الأوكرانية في الخطوط الأمامية، أم أن القوات الأوكرانية فعلا تقوم بهجوم ناجح في هذا الاتجاه؟ أتمنى من حضراتكم الإجابة على هذا السؤال في التعليقات. أما فيما يتعلق باتجاه إيفانيفسكي، ففي الأمس تقدمت القوات الروسية في هاتين المنطقتين باللون الزهري كما تشاهدون، عرضتها لكم. أتمنى من حضراتكم دوما مشاهدة جميع الفيديوهات، مساعدتي في مشاركة الفيديوهات كي ينضم أصدقائكم إلينا، كي يصل هذا المحتوى إلى أكبر قدر من الأصدقاء. الأمر الإضافي الآخر، الاشتباكات مستمرة في اتجاه بيلوريفكا. أيضا بالأمس حققت القوات الروسية تقدم رسمته لكم وعرضته. طبعا المعارك متواصلة في هذه البلدة، ولكن الأمر الهام هو ما يحصل في اتجاه تيرني. هناك حديث أن القوات الروسية استطاعت الوصول إلى مشارف تيرني عبر أحزمة الغابات هذه، ولكن حتى اللحظة لا تأكيدات. تبقى هذه المنطقة رمادية إلى حين يمكن القول ثبوت سيطرة أو تقدم القوات الروسية في هذا الاتجاه. معارك عنيفة في هذه المنطقة. سبق وقلت لكم أن القوات الأوكرانية تعاني من مشكلة سحب الجرحى في هذه المنطقة. طبعا الضغط الروسي المتواصل من الجهات الشمالية في هذه الاتجاهات يزيد الضغط على تيرني وعلى يامبوليفكا، لذلك لنترقب ونرى ما الذي سيحصل. طبعا أحبائي في اتجاه كوبيانسك المعارك ما زالت مستمرة في محيط تباييفكا، كذلك مستمرة في محيط سينكيفكا. تسعى القوات الروسية للخرق باتجاهين: الخرق الأول باتجاه سينكيفكا البلدة، والخرق الثاني عبر الغابات للوصول إلى كوبيانسك. ولكن الأمر الإضافي الآخر الذي أريد الإشارة إليه هو أن القوات الروسية تقوم بعمليات استهداف كثيفة في اتجاه خاركيف وسومي. أيضا القوات الأوكرانية كانت قد قصفت عددا من البلدات الروسية المحاذية للحدود، وكان هناك انقطاع للكهرباء في بعض القرى والمناطق. أحبائي كما تشاهدون المعارك عنيفة. القوات الروسية أيضا بضربات هامة بالأمس طالت طبعا بوكروفسك، ضغط كبير على بوكروفسك ليلا كان، ولكن حتى اللحظة أنتظر مزيدا من يمكن قول الإحداثيات حول أين تم هذه الاستهدافات. طبعا حتى ذاك الحين تابعوا القناة، ادعوا أصدقائكم للانضمام إلينا، وأريد أن أشكركم على كامل محبتكم وثقتكم ودعمكم للقناة. لا تنسوا الدعم المادي لهذه القناة، هذه القناة مستمرة بدعمكم ماديا. التفاصيل موجودة بالوصف الخاص بالفيديو، أو يمكنكم سؤالي عبر التعليقات. شكرا لكم مجددا وإلى اللقاء.